من الحاجات اللي ولات صايرة بكثرة في التلافز في السوشيال ميديا، هي يخرج انسان الله اعلم بيه شكون وقتاش طلع، اما مش مشكلة. المشكلة كيف يبدا يحكي على الدين من مخه ويبدا يحب يفسر القران من عنده ويقول لك هذه وجهه النظر متاعي، وساعات تلقاه ما يفرقش بين حديث وايه، ولا هو نفسه مش عارف فاش قاعد يقول وشنو يحب يوصل. اما اغلب الوقت يحب يوصل اللي احنا تو في 2025 والدنيا قاعدة تمشي وتتقدم وتتطور، فما برشا حاجات ما همش متاع وقتنا وما يتماشاوش معنا تو. اكيد حسب مخه، ولا يسمع اي حكاية ويجي يعاودها باش الناس تتفاعل معاه، وكيف يلقى الناس ولات متفاعله وتعرفه يحب كل مرة يزيد يجيب موضوع وفكره اللي تنجم تشد العباد اكثر من اللي قبلها حتى كان مش فاهمها. كل انسان يتصرف هكا لازم ما ينساش اللي باش يجي نهار ويوقف يتسأل على كل كلمة قالها وعلى كل معلومة وصلها. الانسان كيف يعمل حاجة مش صحيحه لازم يستعرف راهي غالطه ويبعد عليها، اما مش لا يزي شدد في حاجة غالطه صحيح ويدافع عليها ويحب يردها للناس صحيحه بالسيف. وكان فما انسان قاعد يحكي بمسألة وهو مش عارفها، الاولى يتعلم ويسأل ويفهم كل حاجة قبل ما يحكاها باش ما يغلطش وما يغلطش غيره.